شكلي خايف ولا لا؟ عادي. ها توتر ولا لا؟ أنا بدي أقول شغلة بإني أنا اليوم اخترت غنية الليل يا ليلى. حابب أقول إني أنا بهدي هاي الغنية لحبيبتي اللي هي موجودة حاليا بالشام. أتمنى أنه تكون هلا عم تسمعني وعم بتشوفني وتتمنى لي النجاح دائما. ويقول لي سلم على ليلى، الحب لا تحلو نسائمه الليل غنى الهوى ليلى، الليل غنى الهوى ليلى. ويقول لي سلم على ليلى، الحب لا تحلو نسائمه الليلة غنى الهوى ليلى، الليلة غنى الهوى ليلى. غروب الحي تسألني ترى هل سافرت ليلى؟ غروب الحي تسألني ترى هل سافرت ليلى؟ وطيب الشوق يحملني إلى عينيك يا ليلى، إلى عينيك. للوش. ايه حبيبي. هلا قولتك تتوقع يجي يوم نعيش فيه مع بعض وفي الصبح لاقيك جنبي؟ عن جد بتحبني؟ عن جد بتعرفي؟ أمي بتنام على الساعة 8 9 10 بالكثير، وما أنا بقعد لحالي لعيونك بفتح تلفزيون لسحر جفونك وبتفرج. اشتقت للكلمات ولسواد عيونك. بسمع. بدعي لربي يحفظك الله وكل دقة قلب تقول ما شاء الله. الله الله يا ليث، ان شاء الله تكسب الدوري. لك ان شاء الله يكون اسلام وديع عم يسمعها.